ايوه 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 ايوه. مرحبا شباب، كيفكم؟ شو الاخبار؟ رجعنا لكم بفيديو جديد لعشاق سلسلة ال Battlefield V. تابعوا الفيديو للاخير ولا تنسونا من دعمكم يا غوالي، وبترككم مع المقطع. خلينا بال hard. Global يكون حرام ولا فاهمين اشي، مش مشكلة. Under the shadow the swastika. Germany deploys 400,000 Northern Front and of 3 million. North Ridgewood coastline. كانوا مستخدمين كلمات كثير صعبة بالإنجليزي وكأنه اللي عم يقرأ محترف. شو بنا Battlefield؟ Sorry معلش، أنا عندي مشكلة بالكاميرا إنها مثبتة على الطاولة، فأني وأني عم بلعب حرفيا بتلاقوا الكاميرا عم بتهز هزي هزي هزي، فسامحونا على رجة الكاميرا. إن شاء الله بس هيك يتطور العتاد شوي بنظبط لكم الأمور. يلا يا baby. Okay، بداية قصة جديدة شباب. أنا بصراحة عن جد كثير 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 متحمس لهي السلسلة، لأنه عن جد من أمتع الألعاب وأجملهم ال Battlefield بصراحة. ال cinematic اللي فيها cinematic ليه كيفني بالإنجليزي شي ارفع شوفك. ال cinematic اللي فيها والترتيب الأحداث، في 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 story عم تنلعب حلوة، يعني في شغل، فمستمتعين يعني. الله يعينكم علينا. اهلا وسهلا حبيب قلبي. شوف يا اخي، بي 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 بيخلوك كأني عم طبل ل Battlefield V انا. ماشي. Nordlys، لا هي Nordlys. والله ببالي الارمي اللي بطلنا نعرف نحكي. ببالي اني ارمي افيه بس كثير رخيص بصراحة. بلا. باشا باشا باشا، هب احنا عرب يا دوب. ها احي عم يحكي شو اسمه الماني. الماني ولا شو ها؟ الماني. شعار النازية. يا وسخ. يلا عنك وسخ. يا. مقابر جماعية. اخ يا نازي يا قذر. Okay متسلل. قل لي صح يا عمي. شفتوا اني بدي اتحول لطبال Battlefield خلص. عبودي طبل له. يا عمري يا الجمال الالماني موصوف بصراحة يعني. Du har ikke vært her så lenge, har du? Vet du hva dette anlegget gjør? ماشي يا عمري ماشي. انت مسموح لك، انت مسموح لك، انت مش مشكلة. سبي. Ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det er flere soldater der ute. Altså, du vet ikke, eller du vil ikke vite. ولا Anbefaler dere å snakke med meg. ولا ايدك يلا. Ikke? نعم. Du ble sendt til Tyskland. لا صار بدنا انتقام. ماشي ماشي ماشي. Ubehagelig. اجتمع إنساني Vannet i dette قذر. anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. حرام عليك تكلبش هال Folket هال ditt skaper et monster. يا Her. وين وين I وين denne وين bygningen, صرنا؟ fatter du? معك حق. انت شو ما بتحكي صح. لبرا ولا؟ معلش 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 يا عمري معلش. Og noen er nødt til å stoppe dem. جاي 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 على الطريق، طولي بالك. Før det er for sent. يا هنا احنا صح؟ لك عاش. اوه خناجر ولا شو؟ إيوه. تزلج على الجليد، روح لها يا كبير. لك شو ها بنتها؟ لا لا لا، بالماوس. okay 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 okay، ولا وي زيو. يا لك عاش. لا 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 لا، ليش ليش ليش؟ روحي، اعطيها، يسعد دينك. عاش، كفو، شد صبعك مسقطك. طم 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 يا حيوان. عشت. يا عمي والله وي تفاصيل ال Battlefield V يا شباب مرعبة. okay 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 okay، من هون الطريق. طب ليش ما كملتيش على الزلاجة يا عمري؟ طيب يا أنا سامع صوت هونيك. طب شو رايكم نضل بالغابات؟ شوف شو شوف شوف بالله عليك، شو وين اثاري؟ وين نمرة اجرك؟ ها هي 37. ماشي. Krauts. ها صوتهم اشتقمت شوي. اوه ليمون. Fiender forut. حلو، في هلا بنروح بنتسلل، اذا حسوا علينا بنقوس، ما حسوا علينا شو بنعمل؟ طلع بنتسلل يعني، ما بداش يعني. تعالوا لا ثاني، اللي بعده اللي بعده اللي بعده اللي بعده، لا تلف لهون، بعد لقدام، ايه لقدام، ايه ايوه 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 ايوه، يلا تعال. Greit. Greit. عاش. طيب خلونا نرجع لهون شوي، نشوف هذا شو كان عم يساوي. هلا حب يا عمري، ليك ليك هالموت، ليك هالموت. الله يرحمك. طيب ها في شي هون شفته؟ ناخذها. خذوا حب. ايه مش صعب لهالدرجة. أيوة. احسنتي. اعتقد انه سلاح one shot one shot. بدي اطفي النور اللي بعد هذا السلاح. شو؟ okay بناخذه كذخيرة. طيب اها ليك كم Det ser واحد ikke فيه. bra ut. سدي حلقك شوي. Warum springst du nicht an, verdammt? شو هذا ننقذه؟ لا هذول كلهم مع بعضهم. في ثلاثة وفي اللي على البرج فوق. طيب أنا برأيي نتسلل من هون بس، ولا ما شافني صح؟ ما شافني ما شافني ما شافني ما شافني. يلا بس يا حيوان نتسلل. جاي لهون جاي لهون جاي لهون. يا أخ بدي اطلع لك وحياة عمرك شوي وطلع لك بس لخلص من هذول اللي تحت. Verdammte Motor! Das hätte es sein müssen. Warum klappt das nicht? على الهدا شباب، على الهدا، مش مستعجلين. okay Siehst du was mit dem Scheinwerfer? طالع فوق اول شي بس ولا Zwei Idioten, die ein Auto reparieren. Komm schon, das muss. Worauf wartest du? شافوني شافوني. هذا الاول. يلا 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 يا يا. دمي خمسة دمي خمسة دمي خمسة دمي خمسة يا عمري، ما بشع ال aim. حلو حلو، زدت الدخانيات. خلينا هي هي اطلع يا شلون شلون شلون؟ ايه ايه شلون شايفني؟ الله اكبر. اه انت يا زلمة معك sniper صح؟ معكش sniper. بنقتل هذاك، شو رأيكم؟ سهل، headshot سريعة، خلاص امورنا بخير. حس هذاك شي؟ لا ولا حسه يعني يا زلمة، معلش. بس كأنه السلاح كان في طلق أكثر. أنا ما جربته من بعيد، تعال نجربه، شو رأيكم؟ نجربه على اللي واقف غاد. طب ممتاز. لا لا، طولة البال، طولة البال، طولة البال، طولة البال. لا تضرب جرس الانذار، بربك لا تضربه. بيروح يهيله، خليه يهيله. ضلنا نصيب هيرو. يلعن ال aim يا رجل، بلش يقاوم. ليش هيك صار aim ي؟ ليش هيك صار ال aim؟ ما aim ي من وين عم تقوس؟ لك وين؟ هذا مات، مت تاني كمان. من عيد من عيد من عيد من عيد من عيد، معلش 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 معلش. هاي يا لونا، لا لا وين هاي؟ عند الشجرة. okay okay، easy شباب easy. بننزل من هون، شوف شوف، ننزل هيك. شوف شوف شوف، نعمل crouch. هلا هذاك بده يروح يمشي من غاد. ايوه، أني مش هون، أني مش هون، أني مش هون، مش هون، مش هون. I'm not here. You speak English? يو. طب هني اثنين، شو رأيكم نقتلهم نخلص منهم؟ خلاص عمري ال headshot أنا. طيب خلينا ناخذ السلاح okay، وين سلاحك؟ وين سلاحك؟ طيب وهون في ثلاثة كمان بنقتل. ثلاثة تحت واحد فوق، نقتلهم وخلص. يلا هذا الأول. ثاني. إذا تا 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 طاح حظك انتو هال aim. طاح حظك يارك. بعد في واحد، بعد في واحد. عمري والله اني بهذا السلاح اقوى من هذاك، مثل قلته هالرشاش. طيب تعلمنا شغلة هسه شباب، انه نحن ما بينفع انه نقوس على واحد وما ما نصيبه، لازم نصيبه. اعطيني سلاحك بلكي يكون احسن. طيب اللي فوق قتلناه already، هلا نطلع وناخذ ذخيرته. okay يا رحلة. لك لك جثته، لك جثته يا عمري هالشكل. تعال اعطيني ذخيرتك بس. شو sniper؟ اها اها يا زلمة، نور حبيبي، الله يسعدك. والمقواك يا زلمة. لا لا ترن الجرس، لا رنوا للجرس، رن الجرس الابن ال. ليش كيف ما صبتك؟ خذ سيبه لا حيوان ولا عمري ال headshot ات. طيب في حدا بده يجي بعد ولا خلص هذول هن؟ اذا ما حدا بده يجي نبش. لك وينه، لك وينه، لك وينه، لك وينه، لك وينه. خذ يا عمري، يا عمري، يا عمري يا ال headshot. بعد في، بعد في، بعد في، بعد في، بعد في، بعد في، بعد في. فوق في حدا؟ فوق فيش حدا. يلا اللي بده يجي يجي، يلا. ايوه تأخروناش شباب، خذ. لا تأخرونا، عنا شغل بعد. يلا ننزل ولا شو؟ بعد في حدا؟ بعد في. سامع صوتا. تيرا تيرا. وينك يلا؟ يلا يا زلمة، خلص تعال. تبتقنش هسه. خلص ما في حدا. طب خلينا ناخذ سلاحنا، شو رأيكم؟ Jeg trengte den her. فيش اسمع صوتك ولا ايه؟ اخ عم مشحشني. يا نمشي سريع. تيرا تيرا، شكلنا بدنا نروح من الجسر اللي غاد، بس لوين مش عارف. طيب شو ها؟ فكرت في سيارة وراي. ناخذ ذخيرة من هون. حلو. لا في صوت، طول بالك. ولا مسدس، بديش مسدسات. زين نشوف شو في هون. اوه ليمون، ماشي بدناش لانه بنقع لتحت. في صوت يا اخي، هون الصوت. تعال تعال. ولهون شباب بتكون خلصت حلقتنا معكم لليوم، اتمنى تكونوا استمتعتوا. لا تنسوا من ال like وال share وال subscribe، دعمونا لحتى نستمر بهالسلسلة. سلام.